تاني ترند معانا بقى النهارده خاص بالفنان عبد الباسط حموده واللي طول الوقت بيفاجئ جمهوره وهنلاقيه برده طول الوقت بيحاول يكتشف الشباب ويساعدهم يقدموا معاه في اغاني كتير وهنلاقي مثلا ان كان في اخر اغنيه معاه ضيعنا مع عمر كمال حققت نسب مشاهده عاليه جدا على يوتيوب يومين دول بقى عبد الباسط بيحضر لاكثر من اغنيه مع عدد من المطربين الشباب وكاميرا ترندز كانت حاضره تسجيل الاغنيه وسجلت مع الفنان الكبير عبد الباسط حموده شرف ليا ان انا ابقى مع الاستاذ عبد الباسط حموده في غنوه آه شرف لاي مطرب شعبي انه يغني مع نجم عبد الباسط حموده في غنوه آه انا رحت العب مع الباسط طلعت عبد الباسط عايز اعمل معاك غنوه مع الباسط ده اللي انا بحبك وانت حبيبي وكده و... ويلا بينا والحمد لله ربنا كرمنا وعاملين فكرة حلوة وربنا يكرمنا بيها إن شاء الله خدوه وإنسان حاضر ونعم طيب يعني أنا لما جالي قلت له حاضر يا حبيبي حبش أكسر بخاطر حد أنا ما أعرفش بقى تقولي كلمات مين الحامي أنا جيت غنيته وخلاص لكن كلمات مين الحامي ما أعرفش أنا غني بس كل حاجة كل حاجة عند عم بسط حلوة كل حاجه عند عم عباس ده ده اقول لك ايه ده البونبونايه بتاعتنا بونبونات الاغنيه الشعبيه وده اللي صوته هيفضل طول حياته بخير وجميل وربنا يديله الصحه ويخليه لينا الكلمه اللي مش عاجباني ما اقولهاش ولو اغنيه وحشه مش هقولها ما كانتش حاجه تخش دماغي ما مش هعملها انا بعدت ناس كتير عن المهرجان خالص وعمر كمال كان مهرجان بس انا خليته غنى شعبي لان عمر كمال بيغني بيغنى عاطفي وبيغنى عن الحب وبيغنى عن كل حاجة ولد رقيق وجميل وزي الفل بس هي دي اللي محبباني فيه الأستاذ هاني شاكر ما غلطش في حد الأستاذ هاني شاكر بيقول لك تعالى امتحن بتغني كويس والناس والناس امتحنتك ولقوك كويس هيقول لك الكرنه وروح اشتغل هو مش منع نفسه بص احنا عاملين الفيل هو بتاع هي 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 هو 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 اما بس بيقول حاجات كده اللي هي بتاعته اللي هي الشهيره يعني غنى اسمها سهرانين بنتكلم على اماكن على يعني الحاجات اللي بتحصل في السهر وغنوة حلوه ان شاء الله تعجبكم ودمها خفيف كده وفريش غنوه فريش ان شاء الله تبقى حلوه يا عم وعم قلبي يا معلمني الهوى اتفضل جوه قلبي انا السوا يا سيد الناس يا جماعه في الحب وفي الميلوى انا قلب نار ولع ويوسف معاه الدوا اديني أتات هات. اديني هاتات